10 نصائح فعالة ضد التهاب الحلق. خلافًا للاعتقاد السائد، فإن التهاب الحلق، وهو أحد أكثر المشاكل شيوعًا في فصلي الخريف والشتاء ويمكن أن يصل إلى حد يمكن أن يقلل من جودة حياتنا، ليس مرضًا. أحد أعراض الأمراض التي يمكن أن تسبب إحساسًا بالحرقان والخدش في الحلق ألمًا شديدًا يمكن أن يمنع البلع. حتى ما يقرب من عامين، كانت عدوى الجهاز التنفسي العلوي الفيروسية هي الأكثر شيوعًا بين الأمراض التي تسبب التهاب الحلق، بينما احتلت عدوى كوفيد-19 المرتبة الأولى في عملية الوباء. أخصائي أمراض الأنف والأذن والحنجرة أستاذ دكتور. وتحدث هالوك أوسكاراكاش عن قواعد الحماية من البكتيريا والفيروسات التي تسبب التهاب الحلق وتسكين التهاب الحلق. وجه تحذيرات مهمة. 1. لكثير من الماء. أهم قاعدة يجب الانتباه لها ضد التهاب الحلق هي شرب الكثير من الماء. لأن اللعاب الذي ينقص في نقص السوائل في الجسم يسبب جفاف الحلق وبالتالي زيادة الألم. الأستاذ دكتور قال هالوك أوسكاراكاش: علاوة على ذلك، فإن العديد من الأدوية التي يتم تناولها لتقليل التهاب الحلق تجعل الجسم يتعرق. 2. كما أن فقدان المزيد من السوائل من خلال التعرق يزيد أيضا من الشعور بالألم. شرب الكثير من السوائل يمكن أن يمنع البكتيريا والفيروسات من التصاق الحلق. من المهم أيضا أن تفضل الماء كسوائل بسبب خصائص فقدان الوزن لعصائر الفاكهة. اعصر الماء واشربه في رشفة حتى يكون الحلق رطبا دائما. 3. أبدا بدون قناع. في وباء كوفيد-19 أصبح ارتداء قناع خارج المنزل الآن أمرا ضروريا. يبدو أن ارتداء القناع سيكون عادتنا في السنوات القادمة، وذلك لحماية أنفسنا من العدوى الفيروسية والبكتيرية المنقولة بالهواء. 4. قاعدة 20 ثانية في توزيع الورق مهمة جدا، خاصة عندما تعود إلى المنزل من الخارج، قبل الأكل وبعد استخدام وسائل النقل العام. لا تنسى أبدا غسل يديك بالصابون لمدة 20 ثانية على الأقل على فترات متكررة. حيث لا يوجد صابون، اجعل من المعتاد استخدام المطهرات التي تحتوي على الكحول أو الكولونيا التقليدية أو غيرها من السوائل المطهرة المناسبة للبشرة. 5. نظف كل يوم. خاصة في بيئة العمل الخاصة بك، يجب تعقيم الطاولات ومقابض الأبواب ومقابض الصنبور والمفاتيح الكهربائية على فترات متكررة. أيضا، لا تنسى تعقيم لوحة مفاتيح الكمبيوتر والهواتف كل يوم. 6. لا تشارك هذه العناصر. مرة أخرى، يعد عدم استخدام النظارات والشوك والملاعق معا طريقة حماية مهمة أخرى يجب الانتباه إليها لمنع تلوث البكتيريا والفيروسات. 7. لا تلمس فمك وعينيك. دون غسل يديك ضد خطر التلوث بالبكتيريا والفيروسات، لا تلمس وجهك وخاصة فمك وعينيك. 8. لا تدخل إلا في حالة الضرورة القصوى. المدارس وأماكن العمل ومركبات النقل العام وجميع أنواع مناطق التجمع المغلقة أو الأنشطة تسهل أيضا انتقال العوامل التي تسبب التهاب الحلق. الأستاذ دكتور يقول هالوك أوسكاراكاش: من أهم طرق الحماية اليوم من مخاطر انتقال الفيروسات والبكتيريا عدم دخول البيئات المزدحمة إلا إذا اضطررت لذلك. 9. لا تدخن. حتى لو لم تكن هناك عدوى، فإن التدخين فقط أو التعرض السلبي لدخان السجائر يمكن أن يهيج الحلق ويسبب الألم. لذلك، لا تدخنوا، لا تكونوا في بيئات تدخين. 10. تجنب الكافيين والكحول. عند الشكوى من التهاب الحلق، يجب تجنب المشروبات التي تحتوي على الكافيين والكحول، لأن هذه المشروبات تسبب إفراز الماء من الجسم، مما يؤدي بدوره إلى زيادة التهاب الحلق. 11. احذر من الخل وعصير الليمون واستهلاك العسل. فهل العسل يخفف التهاب الحلق؟
هل الغرغرة بالخل تساعد؟ هل عصير الليمون يخفف من التهاب الحلق؟ الأستاذ دكتور يقول هالوك أوسكاراكاش أن هذه الأساليب المستخدمة على نطاق واسع في المجتمع لالتهاب الحلق والأطعمة المستهلكة يمكن أن تكون مفيدة طالما أنها غير مبالغ فيها. ومع ذلك، فمن المحتم أنها تهدد الصحة عندما يتم تصنيعها أو استهلاكها أكثر من اللازم. دكتور يتابع حلوق أوسكاراكاش. 12. خل حمض التفاح. بفضل تركيبته الحمضية، يمكنه منع انتشار البكتيريا عن طريق المساهمة في تكسير المخاط في الحلق. عندما تألم حلقك، يمكنك استخدام غسول الفم لبضعة أيام، صباحا ومساء. ولكن حذار، عندما يتم القيام به أكثر من اللازم، يمكن أن يتسبب في تلف الغشاء المخاطي في المعدة وتقرح وضعف مين الأسنان مع الابتلاع. 13. عصير الليمون. عصير الليمون الذي يحتوي على فيتامين سي ومضادات الأكسدة يزيد من مقاومة التهاب الحلق، كما يساعد في الحفاظ على الأغشية المخاطية رطبة عن طريق زيادة كمية اللعاب. ومع ذلك، إذا تم شرب عصير الليمون كل يوم بسبب خصائصه التي تعمل على ترقق الدم، يمكن أن يسبب النزيف إذا تم دمجه مع الأدوية. مرة أخرى، يمكن أن يؤدي كونك حامضيا إلى إضعاف مين الأسنان. لذلك، لا تستهلك أكثر من أيام قليلة، مثل غسول الفم بالخل. 14. بفضل المواد المعززة للمناعة، مثل العكبر، في محتواها، يمكن أن يبطئ انتشار الفيروسات والبكتيريا المسببة للعدوى، حتى نقطة محلية في الحلق، والتي تكون ملوثة أثناء البلع. يمكن أن يعطي مزيج عسل الزنجبيل شعورا بالراحة في الحلق. ومع ذلك، فإن الاستهلاك المفرط للعسل يمكن أن يؤدي إلى ارتفاع نسبة السكر في الدم. إذا لم يكن لديك مرض السكري، يمكنك تناوله أثناء الألم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.